It was a hot day in 2009 when Gayeth Ramo visited this place for the last time. It's a hard day for him to forget, and 13 years later, he still remembers all the details. Ghayath was very enthusiastic about his visit to the Citadel. Having graduated with a degree in history, he understood the significance of these historic stones more than most. Today, with the same enthusiasm, now mixed with nostalgia and longing, he returns to the same place. Only this time, it's from his house in Rome. إحساس فيه نوع من الحنين بشكل أو بآخر، ونوع من الذكريات، وبنفس التوقيت يعني فينا نقول نوع من الحسرة، يعني الحسرة إنه المواقع الأثرية والتراث السوري من خلال هالحرب صار ضحية ثانية، إذا فينا نقول، بعد المواطن السوري والإنسان السوري. التراث السوري والطبيعة السورية كمان بشكل أو بآخر صارت ضحية لهالحرب. All he needs to do is place the VR goggles on and he is transported to the historic citadel of Harim, northwest of Idlib province in Syria. فهون عم نشوف، نعم، هون يعني هون بعتقد هون الجدران، جدران القلعة. طبعا هي مثل ما بتعرفوا قلعة على العمارة العسكرية الإسلامية أو الأيوبية بالأحرى. بتذكرنا كثير بقلعة حلب ومداخيل قلعة حلب، خاصة من الناحية المعمارية مثل ما قلنا. إذا بنشوف الموقع الجغرافي لحارم، هي بتكون بين مدينة حلب وأنطاكيا من ناحية، وبين بين أنطاكيا وأفاميا وبيت المقدس من ناحية ثانية. فهي كانت تجاريا مهمة كثير على الطريق التجاري، وعسكريا كمان بنفس التوقيت، خاصة بالفترة الإسلامية. وهذا الشيء يعني من الأسباب اللي إنه بتذكرنا إنه ليش بالضبط يعني موقع قلعة حارم يعني صار فيها قلعة بهالمنطقة الجغرافية المحددة. شفت الممرات العم بأي قلعة، سواء كانت خاصة من القلاع العسكرية، إنه سراديب مهمة كتير للتجول بين المناطق المختلفة للقلعة. يعني هون يعني واضح انه كانت مخازن حوانيت، لانه عندنا الواجهه الاماميه هي عباره عن اقواس مدببه، ما نصف دائريه، اقواس مدببه، هي جزء من العماره اللي كانت سائده بالفتره الايوبيه، وهي مبنيه من الحجاره، هي نوع حجاره كلسيه محليه، ومنطقه جبل الزاويه، المنطقه الكتله الكلسيه الموجوده فيها المدن المنسيه غنيه كثير بالمواد البناء الحجريه. Archaeological missions to the citadel were halted at the onset of the war. Locals used the basements as a place to shelter their livestock after allowing them to graze in the morning in the mountainous area. نعم، شفتهم، لهن دائما موجودين. بسرجيلا كمان كان في راعي مع المواشي. Ghayath describes details of the citadel, and it's as if 13 years haven't passed since his last visit. We asked him, has it changed much? He said, لا، أنا كنت متوقع أنه تكون متغيرة أكثر بصراحة. نعم. Ghayath wished his virtual tour wouldn't end, hoping to be able to visit the site in person soon. Ghayath shared a collection of photos that he took from his visit 13 years ago. They are memories he finds difficult to part with. في نوع من الحنين. المواقع اللي كانت موجودة بالمنطقة القريبة يعني كانت بدون أي شك وجهة من الوجهات يوم الجمعة، فصار في نوع من التراكم أو فلاش باك سريع لكل هالسنين اللي مرت يعني. بتمنى انه يوم من الايام واحد يرجع ويقوم بالخدمة اللي الممكنة هيك.